رياض، مرحبا بك على Espérance Tunis.net. Tout d'abord مبروك ال qualification، وكان طمنا على صحتك زاد. الحمد لله، ان شاء الله لاباس. تقلقت d'ailleurs، deuxième mi-temps عديتها في الكرهبة، ما صراحة ما قدرتش. ان شاء الله واحد يرجع ال forme من الطرح الجاي، اذا كان بال stress هذا ça devient très important. ال club تربح من غير ما تلعب، نوخروا الماتش نتاعنا، نقعدوا stressés، علاش هذا كله؟ احنا بالنسبة لنا احنا الربح على الحشيش، ما عندنا ما نزيدوا حتى كلام فوق هذا. الموضوع هذا بالنسبة لنا احنا ما عندي ما نقول فيه، ما عندي ما نجم نعبر عليه. مبروك للترجي الرياضي التونسي، وان شاء الله في المسابقات، معناها في les parties جايين نكونوا موجودين. تو الجزائر عندنا. وقتاش باش نمشيو للجزائر؟ ان شاء الله الجزائر نهار الجمعة احنا، والماتش وقتاش؟ ديما 2 jours avant le match. Prévu نهار السبت الماتش. Prévu نهار السبت، نمشيو نهار الخميس. يعطيك الصحه. عايش.